वो कौन है अल्लाह, वो कैसा है ला इलाहा इल्ला हु, सिफात में कैसा है लहुल अस्माउल हुस्ना, कैसे खूबसूरत नामों का मालिक है, अर्रहमानुर रहीम, अल मलिकुल कुद्दूस, अस्सलामुल मुमिन, अल मुहैमिनुल अजीजुल जब्बारुल मुतकब्बिर, अल खालिकुल बारी, अल मुसव्विरुल गफ्फारुल क़ह्हारुल वहाब, अर्रज़्ज़ाक़ुल फ़त्ताहुल अलीमुल क़ाबिदुल बासित, अल ख़ाफ़िदुर राफ़ि, अल मुइज़्ज़ुल मुज़िल, السميع البصير، الحكم العدل، اللطيف الخبير، الحليم العظيم، الغفور الشكور، العلي الكبير، الحسيب الجليل، الكريم الرقيب، المجيب الواسع، المجيد الباعث، الشهيد الحق، الوكيل القوي، المتين الولي، الحميد المحصي، المبدي المعيد، المحيي المميت، الواجد الماجد، الواحد الأحد، الصمد القادر المقتدر، المقدم المؤخر، الأول الآخر، الظاهر الباطن، الوالي المتعال، البر التواب المنتقم، العفو الرؤوف، مالك الملك ذو الجلال والإكرام، المقسط الجامع الغني المغني، المانع الضار النافع النور، الهادي البديع الباقي الوارث، الرشيد الصبور جل جلاله. ذلكم الله ربكم الحق، ये है मेरा आपका अल्लाह।